عسلامة. محمد الدنجزلي، شكون محمد الدنجزلي؟ هو accessoiriste، يعني chef accessoiriste و chef décorateur و ensemblier تونسي، وتنجم تقول من احسن les écoles في الاكسسوار في تونس وفي ال Méditerranée. زاد يعمل les effets spéciaux، les SFX مش les VFX. وبدا وهو صغير على الاخر في فيلم عصفور سطح en tant que assistant accessoiriste، et ça c'était en 1990 et c'était un film حلفاوين، l'enfant de terrasse نتاع فريد بوردير. خليني عادة نحكي لكم على le parcours نتاعو. خدم زاده في مسلسل وردة مع حمادي عرفة ومحمد الحاج سليمان. سامحني لحظة من فضلك. أمرك كبير، هاتوا نشوف. أنا مانيش فاهمك شبيك باش جرالك. وعلى اليمين سيدي بالحسن، ومن القدام سيدي بوسعيد شادد دمان. وردة لاباسة، وينك؟ لا طليت لا جيت. اش باش نطل بالله؟ لو كان يسمع بيا لما يقطع لي رجليا. قداش من مرة قلت لك زايد هالجوابات اللي تكتب لي فيهم. تقول لي يا سي عبد الباقي راهي الامور ولات تمشي كيما تشتي، انا نشتي. انت ما سافرتش؟ الحقيقة أنا ما سافرت حتى مرة. لا عاد يلزمك تسافر. خدم مع شوقي الماجري. يسبق كلامنا سلامنا يطوف عالسامعين معنا، كلام موزون وله معنى. يا بهية يا ام طرحة وجلابية، الزمن شاب وانت شابة، هو رايح وانت جاية. مصر ياما يا بهية يا ام طرحة وجلابية. هي فوق الصعب ماشية، عجيل الصبح يصبح بعد ليلة ومغربية. كيد النساء مع فريدة بن يزيد من المغرب. اذكروا تلا mon amour المهدي الهميلي من 2016. انا مروحة لتالا، ماشي مروحة على خاطر محمد. تجيب لي اساميهم الكل وين يسكنوا، فهمنا؟ بيوع ما تغلطش. بعد ما بعتش. تكذب بعد وصححت. شنو هذا حورية؟ شنو هذا حورية تحب تبصينا؟ حيزور تو يا محمد اللي صاير البلاد مرة ما عرفتها. نحب نلقى حورية، نحب نعيش لروحي شوي. تحب روحك؟ نحب حورية. لا اله الا الله. لواحة en 2009 متاع رجال العماري اللي هو les secrets. خدم زادا في dix cours dix regards sur les quais، un spin-off من la série Plus belle la vie de France 3، c'était en 2014. هذا هو النعت الهواء ال préparation مش le tournage. خدم نحبك هادي اللي خذا succès كبير على الاخر نتاع محمد بن عطية. خدم زادة Tunis by Night مع الياس بكار. اللهم داوي جراحنا ولملم آلامنا وامطر علينا رحمة ومغفرة، اللهم آمين يا رب العالمين. الله أكبر. اطلع شرطة معك. عزيزة، انت بنت شكون؟ أنا كان نقول الحقيقة نحس روحي نكذب. كي تتسلي على روحك رايز امورك منظمة راكز صبحك ريقك دنيتك. حل الباب، حل الباب. زاد على كف عفريتي يوسف والتليفونات هبط عليا كي شتاء. السياسة ليه؟ رئيس الشعب هذاك تناقش معاه. قعد كان انت سي يوسف حكايتك هما توا 20 سنة. إدارة الداخل في البرامج الكل لا في برنامجي أنا. سكر فمك tout de suite تحط غنية. على راسي تجون بنين. غدوة الصباح توفى الدنيا. المسلسل كانت تفكروه Prison Break في 2009 زادة، et c'était super sympa d'ailleurs. L'île du pardon de Rida Al-Behi وفيه صوفيا كاردينال. Ma come fai ad essere così tranquilla? Non faccio niente. اعطيناك اسم جديد، أبو عبد الله. أبو عبد الله. Si crede di essere quello che è. Un grand'uomo. Un lavoratore, un uomo pio e soprattutto responsabile. Rosa! Il diavolo è tornato. Dimentica Rosa e non ti avvicinare più a lei. كورتو فارينا مع إبراهيم الطيف. La série slovaque en 2024 Love in Tunisia. أخيرا خدم مسلسل معاوية بن أبي سفيان لل MBC 1 في السعودية. اكتب يا معاوية ما أمليه عليك. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما أعطى عبد الله عمر أمير المؤمنين، أعطاهم أمانا لأنفسهم وأموالهم، لكنائسهم وصلبانهم، ولا ينقص منها ولا من حدها. ومن أقام منهم فهو آمن. وهو زاد artiste peintre و un très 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 bon chef cuisinier من les artistes اللي عندنا في تونس، وحبيت نحكي لكم عليه. Voilà, merci.